السلام عليكم. نكملو الجزء الثاني ديال ليسكيس. اليوم نهضروا على الكونترانت. في الدرس ديال الكونترانت غنشوف هنا عندنا في هاد الشكل هذا كتلاحظوا كاين هنا واحد الفونيتر، وفي الاربر جاب ديال الكونترانت ونفس الشكل كاين الفونيتر الاخرى، غير هنا كاين واحد الاختلاف. هنا كاين لي كوطاسيون بليميزير هنايا وحده جوج ثلاثة ربعة اللي هما اللي غتلاحظوا راه مسيليكسيونين هنا. كاينين 4 ديال لي لونغور وماشي الاخرين هما كونترانت جيومتريك كيتسماو. هما هاد الفي والاش هاد الفي كتعني فيرتيكال هوريزونتال فيرتيكال كونسيدونس. هادو هما الشكل ديالهم. في الفيرتيكال هوريزونتال كنديرو ديما باراليل، كيدارو في الاربع باراليل. ايغال كتعطينا طونجونس كونتاكت هي هادي ديال الكونسيدونس. وشي الاخرين لونغور هما هادو. اما هنايا هادو بلي كونترانت جيومتريك. هنايا الشكل هذا مرسوم سون كونترانت جيومتريك، يعني عوض يديرو فيرتيكال دارو لونغل ديال 90، دارو لونغل 90، دارو لونغل. يعني الا جيتي تشوف هاد لي لونغل غيتحسبو تا هما لونغور واحد جوج ثلاثة ربعة، فهمتي. ديستونس 5 6 7 8، يعني بزاف. 9 ديال لي لونغور بزاف. باش نتخلصو منهم نخدمو بلي كونترانت جيومتريك. عاود نبقاو نديرو مثلا نكوطيو هذا بلونغل ديال 90، نديرو ليه هوريزونتال و فيرتيكال. هادشي اللي كيبغي يطيح لهاد شو الدرس شاب. هنايا الانواع ديال لي كونترانت. ملي كنبغيو نديرو شي كونترانت كنسيليكسيوني واحد الخط ولا جوج خطوطات ولا ثلاثه الخطوطات كيف كتبين هنايا، ياك. من بعد كنختاروا لي كون ديال لي كونترانت اللي هو هذا لي كون. فين تيكون في الكاتيا تيكون هنا ملي كنكونوا في الاسكيس ها هو تيكون هو هذا ماكتيفيش حيت ما راسم والو. ندير نورمال، رسم شي شكل انايا بحال هكذا. ناكتيف دابا لي كونترات ما كيجيونيش اوتوماتيك. علاش؟ حيت انا مديزاكتيفي هاد الجوج اللي طلعنا عليهم في الدرس من قبل. الا اكتيفيناهم ندير نرسم الشكل كيجيو اوتوماتيك لي كونترانت جيومتريك. ولا بغيت نديرهم كنكليكي مثلا على هاد الخط وكنجي هنايا للسامول ديالها ندير لها فيرتيكال ولا هوريزونتال. هادي هوريزونتال هذا مع الاش، وهادي في. ولا كندير بوطون دروا وكنجي هنايا لوبجي دروات وكندير لها فيرتيكال. يعني نقدر نمشي ليها هنا الكونترات كليكي سيليكسيوني واحد، ولا بغيت سيليكسيوني جوج خطوط ولا اكثر كندير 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 كونترول. مثلا نشوفوا معايا الشكل هذا، عندي سيركل هنا وعندي خط هنا. الا بغيت هذا نعطيه طونجونس لهادي كنسيليكسيوني الخط، كنكليكي على كونترول باش كنسيليكسيوني جوج وكنجي هنايا وكندير طونجونس. دابا ولا طونجونس غنزيدها تكون تنتمي ليها كونسيدونس معها. كليكي على البوان وكليكي السيركل وندير تاني كونترات وندير كونسيدونس. لاحظتو معايا ولات كتنتمي ليها ودير طونجونس معها. ولا مشينا الى سيليكسيونينا هادو بوطون دروا سونطري لاكراف في الاربر كنلقاو هاد الكونترانت وهاد الكونترانت ديال طونجونس. اوكي رجع للدرس. انواع كاين الفي فيرتيكال اش هوريزونتال فيكس. هادي كتفيكسي الشكل. المهم كتفيكسي اي حاجه مدرتش لها فيكس تفيكسي بداك العبار اللي عطيتيها اللي رسمتي عشوائي كيبقى عندها. بيربونديكولير نضرب زادا باراليل طونجونس كونسيدونس كونسونتريسيتي. هادي كتعطيك سونتر ديال السيركل. مثلا نرجعو لها في الشكل كاتيا. مثلا الا بغينا واحد الخط يدوز من هاد البوان هادي مع هاد السيركل تكون تنتمي للسونتر ديالها. هاي كنديرو هنا شي يدوز من السونتر ديالها. الا بغينا هاد السيركل مبقاش تحرك نفيكسيوها بوطون دروا فيكس، ولا كندير نجيو لها كونترات ونديرو فيكس. كيدير السامبل ديال فيكس يعني السيركل عمرها تبقى تحرك. رسم واحد السيركل اخرى صغيره هادي مع هادي يكون عندهم نفس السونتر كونترات كونسونتريسيتي يكون عندها نفس السونتر. لاحظتوا هادي اللي مشات عند هادي فيكس مبقاش تتحرك.
آه بقى عندنا بوان ايكيديستونس. هاد بوان ايكيديستونس يعني متساوي من الجوانب بجوج. مثلا نرجع لكاتيا، عندنا واحد اللين كنرسمو واحد البوان هنايا ننتمي ليه، ماشي هذا فيلتر. ناخدو بوان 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 ننتمي ليه، كنجيو كنقولو مثلا هاد البوان وهاد البوان هما الاولين على باش البوان في الوسط اللي كتنتمي، ونجيو هنا الكونترانت ونديرو ايكيديستونس. كتولي عندنا هاد المسافة لهنا كتساوي هاد المسافة بحال في المنتصف زعما، كتولي عندك بحال الشكل ديال السيمتري نيت، كتولي عندك هاد المسافة هي المسافة. وعلاش عطاني بهاد الكولور غوز يعني حيت هاد الكونترانت بحال هاد الكوطا دي بحال تعاودات، يعني عوض دير هاد لي كوط جوج مرات كدير غير هاد ايكيديستونس الكوط مرة واحدة. يعني مرة غنبدل في هاد الكوط مثلا هدا 40، الجنب الاخر اوتوماتيك نلقاو فيه 40، ومحتاجوش نديرو هاد الكوط هادي، ومحتاجوش نديرو هاد الكوط هادي نورمالمون غتكون تمانين في الطول ديالو كامل. كيعطيك بالغوص يقولك يعني سير كونترانت، يعني هضر زيد في الكونترانت ديالو حيدو واخا. زد élément de construction. كي نعتمدو على شي élément de construction نديرو بيه كوطاسيون، عاود نعتمدو على الروبير نبقاو نكوطيو بارابور الروبير، نديرو شي شكل مثلا بحال ما هكدا élément de construction. هادو يكونو élément de construction وهما نفيجيوهم مثلا نفيكسيوهم ميبقاوش يتحركو، نديرو لهم فيكس ونكوطيو بيهم. منهم هما نكوطيو واحد الشكل عندنا عوض ناخدو لي كوطاسيون بارابور لوريجين، بارابور لوريجين ناخدو الكوطاسيون ديالها بارابور لهاد الشكل بحال هاد الشكل، ونحصلو على شكل توتالمون كونترانت. شنو اللي باقي كيتحرك؟ هذا خاصو يكون مثلا هوريزونتال، ولا تكون عندنا شي اونغل، ضروري تكون عندنا اونغل كنديرو بحال هكدا، كنسيليكسيوني هاد اللين، سيليكسيوني هاد اللين، خصني لونغل. دابا هاد الشكل غنلقاوه ايزو كونترانت. نشوف الباج الاخر، هاد الباج كيفاش كنديرو السيمتري. واخا كيفاش نديرو السيمتري ساهله. ليطاب الاولى قالك غتكون عندك هاد الشكل بحال هكدا، عندك هاد لاكس. ليطاب الثانيه سيليكسيوني هذا هو الاول، تبعو هذا هو الثاني، عاد تبعو لاكس. والطاب الثالثه غتمشي للكونترانت، تبليكي هاد البوان ديال الكونترانت ودير سيمتري. واخا نديرو هاد المثال هادشي كامل خليك يكون عندك واحد لاكس بحال هكا مثلا، غتكون عندك مثلا نديرو سيركل، السيركل غيسونطري نديرو نديرو شي لين مثلا، لين بحال هكدا والسيركل تاعي باش نحصلو، باش يكون عندنا مثلا واحد الخط هنا ويكون عندنا السيركل هنا. نحيدو هاد الطونجونس هادي دات اوتوماتيك. هاد الجوج هادو بغينا نكونو مسيمترين، يعني لونغل اللي من هنا تكون هي نفسها لونغل من هنا. واخا كتكليكي على هاد اللين هو الاول وتكليكي على اللين الثاني، عاد تكليكي على هاد ديال لاكس اللي هو دابا رسمناه بهاد الشكل، كتمشي لكونترانت وكدير السيمتري، كتبان سيمتري. يعني هاد الزاوية اللي من هنا هي اللي من هنايا، يعني المسافة اللي بيناتهم كتسيمتري حتى لي بوان اللي بغيتي. سيمتري هاد البوان وهاد البوان مع هذا سيمتري، ما بانش سيمتري. علاش؟ حيت ما سيليكسيونيش لي بوان هما الاولين. عاد باش هاد لاكس دابا بان سيمتري، لاحظتو بعدا الساكن واش بالك كتولي عندنا هاد البوان كينتميو لهاد نفس المسافة اللي من هنا هي نفسها اللي من هنا. نقدرو نديرو حتى بالنسبة لي بوان ديال لي سيركل، ديما كتسيليكسيوني لي بوان هما الاولين ولا لي لين هما الاولين، عاد باش كتاخد اخر حاجة هو هاد لاكس كدير تتبان سيمتري.
هاد المسافة اللي من هنا لهنا هي نفسها من هنا لهنا. نعبروها باش تأكدو. يعني إلا كانت هنايا 120 تاعنا غادا تكون 120 وكدار بهاد الكولور، يعني خاصك تحيد وحدة فيهم، هي السيمترية هاد الكود. حيد الكود بحال زايدة كتولي سير كونترانت. واخا نمشيو لهادي هنايا. لي كونترانت ديمونسيونيل. دوبل كليك سير لي كومبوند لا فونكسيون بيرمانون. الا بغيتي مثلا شي كوموند تبقى ديما خدامه، قلنا نبقاو نكليكيو على ليكون ديالها جوج مرات دوبل كليك صافي كتبقى خدامه ديما. جا كليكين على كوتاسيون جوج مرات ونبقاو نكوطيو بها ديما. اوكي. وهاد التيب ديال الكوتاسيون فيها لونغور، فيها رايون، فيها ديامتر، فيها دومي كروند اكس، فيها دومي بتيت اكس، فيها بزاف د الحوايج، يعني نقدروا نديرو بها بزاف د الحوايج. فيها كلشي لي كود ماشي بحال الشكل ديال الاوتوكاد. يعني غير الفونكسيون هاد الفونكسيون بوحدها يمكن لك دير بها كلشي، تكوطي بها مثلا سيركل تعطيك ديامتر، ولا البوطون دروا تعطيك رايون، مثلا لونغور تكليكي على هذا تعطيك لونغور. يعني فيها كلشي لي كود بلا ما نحتاجو ديك الكوموند ديال بحال اللي كاين في الشكل ديال الاوتوكاد. أه نمشيو للباج الثانية. لي زوبيراسيون. لوبيراسيون عندنا هاد لوبيراسيون ديال الشونفران، لوبيراسيون ديال الراكورد. نشرحوهم تما كيفاش كيدارو كيفاش كيخدمو. مثلا في الراكورد تكون عندنا بغيت نراكوردي بين هاد جوج ديال لي لين، كنجي كندير رايون، كليك على اللين الاول اللين الثاني صافي وكيعطيني الرايون ديالي. رايون نكتب فالور ديالو هنايا مثلا 10، عطيني رايون 10. نعاودو نمسحو هادشي. نديرو ريكتانغل. نجي ندير رايون راكوردي بالبوان مثلا لين مع لين ولا بوان. هنا قبل ما نديرو كنختارو النوع ديال الراكورد. مثلا هنا يخلي ليا لي لين ويردهم ليا كونستريكسيون، يعني هاد اللين هادو دابا هكذا غيسيبريميو، ولكن الا بغيتو ميتسيبريماوش هاد الكونتينيتي ديالهم كليكي عليه ندير هكذا. ندير هاد الشكل هذا كيخليهم ليا، وهنا نكتب الفالور ديالو مثلا 10. نكتبو 10 وندير اونطري، مثلا ندير 50، ندير اونطري صافي. كيخلي لي هاد لي لين دو كونستركسيون كيكتب لي الفالور ديالي. نشوفو الشونفران بحال شكل تراكور. كتختار الشونفران، كتختار هنايا النوع ديال الشونفران اللي بغيتي، كتختار اللين الاول اللين الثاني، كتختار النوع ديال لونغور، بغيتي هاد لونغور ولا هذا ديرو هذا. هنا كتكتب لي فالور مثلا 20، كدير اونطري. الا كتكتب مثلا 50 دير اونطري صافي. يجي كيعطيك لي فالور من الاول. وبيان تجي تدير الشونفران ديالك هادي مثلا هذا مع هذا وتحطو، ولي كود اللي غيخرجوا لك تعاود تبدلهم، كليك عليهم تبدلهم، دير الفالور اللي بغيتي، يعني تشوف حتى شنو قال لك راسك. شونفران مثلا هنا هنا تيخليهم ليا، نشوف الطريقه كيفاش يخليهم. هذا كليك هنا كليك هنا، يعني هادو مكيتمحاوش كيبقاو، كيدير لك واحد اللين وكيخلي لك اللين ديالك العاديين، يعني ما كياجستيهم ما والو، ما كيقطعهم ما والو، بحال الشكل. ولا بغيتي ما تخليش هاد الشكل كدير شونفران، كدير الاولى كدير لين كيديرش لك لا لين دو كونستركسيون وكيقطع لك هادو كيحيدهم. هذا هو الصح ديال الشونفران وراكور. واخا نمشيو لي تابعو لي زوبيراسيون ديال الغوليميطاسيون. كاين هما الانواع، كاين هادي كل وحده شنو كدير. هادي غوليميطاسيون كيفاش كتخدم. واخا كيكون عندنا مثلا شكل هكذا، عندنا لين هكذا بزاف. واخا عندنا ملي كنكليكيو على غوليميطاسيون كطلع لنا هي هادي شنو كدير. هادي هادي كطول وكتقطع. مثلا هذا كطولو حتى لهنايا تلاقيه معاه يولي ملاقي،
وهنا غيتقطع على حتى كليكي على هذا ونكليكي على هذا. بغيت من هاد الجهة كندير هاد الجهة، بغيت من هاد الجهة كندير من هاد الجهة. يعني واحد المورسو غيتقطع يا هاد المورسو يا هاد المورسو ونكليكي كيولي هادي الشكل بحال هكدا. واخا وغوليميطاسيون هادي ما كتقطعش، يعني هذا غطولو حتى لعند هذا، ما نقطعو لا هاد المورسو لا هاد المورسو. لاحظتو كطول، ولا بغيتي طول تفوت حتى البلاصة اللي بغيتي وتوقف يعني. وعندنا شنو اخر تبعها هادي ديال ديفيزيون، كديفيزي عند واحد البوان. كتجي هنايا كدير ديفيزي هنا فيه فواحد البوان مثلا نديفيزيو بهاد اللين، يعني ولا هاد المورسو بوحدو هاد المورسو بوحدو. شوف هاد المورسو مبقاوش جوج مورسوات، كيولي جوج ديال المورسو، كيبقاش عندنا لين واحد. هادي ديفيزي، وهادي كوما كتمحي كوما، يعني اللي كليكيت عليه غيتمحى. وكاين العكس تتكونسيرفي، يعني اللي كليكيت عليه كيبقى، كتختار من هنا كليكيت عليه يبقى. وهادي كديفيزي بحال الشكل ديال ديفيزي، مثلا كليكي هادي غيتقسم، كليكي على هاد الخط هذا هو كله كيتولي فيه 3 المرسومات. نعاود نديرها بلاتي، ندير كوما هذا كليك عليه كيكونو فيه 3 ديال لي مورسو، المورسو الاول المورسو الثاني المورسو الثالث، ونمحي اللي بغيت، نمحي مثلا اللي بغيت. هذا تا هو درتو قبيله. هذا شو عندي شكل مثلا بحال هكا. هذا لي زوبيراسيون. واشنو عندنا هادي كتكونسيرف مثلا شي سيركل مثلا، جيت درت لها ديفيزي نمحي هنايا، نمحي هاد المورسو. واخا هاد السيركل هادي بغيت مثلا كليك عليها كتعطيني، كتحيد لي هذاك الديفيزي هذاك الشيء اللي قطعت كترجعو ليا، اللي محيت كيرجع. واخا كونترول زد نشوف. وعاد باش عدي هذيك تعطيني الجهه الكماله ديالها، مثلا هذاك المورسو اللي قطعت هو اللي بغيت انا، ما بغيتش هاد السيركل، ما بغيتش هاد السيركل، انا بغيت المورسو اللي قطعت. نكليكي عليها كنكليكي على السيركل كيعطيني المورسو اللي انا قطعت. كتخدم مع لي سيركل صافي. نمشيو لي تابعة هنايا السيمتري ترانزلاسيون روتاسيون ديكالي هذا يشيل. واخا نشرحو كل وحدة كيفاش كتخدم. مثلا عندنا واحد السيركل، هاد السيركل بغيت نديبلاسيها، كنجي كنكليكي مثلا، كنجي هنايا لديبلاسي، نمشيو لديبلاسي، كنكليكي على السيركل، كنكليكي على البوان وكنختار. هنا الا درت هاد المود هذا ديبليكاسيون غتولي عندي وحدة، زدت هنايا غيولي عندي جوج ثلاثة. لاحظتو كل ما زدت، وهنا كتلعب بالمسافة اللي بغيتي تكون بيناتهم، تكليكي فوالا. عندي شنو اخر تاني، عندي هنايا السيمتري. هادشي كاع كله بغيت يكون سيمتري بارابور لواحد لاكس. كنجي سيليكسيون هنا جوج بوحدهم، عاد باش ندير ديك لوبيراسيون ديال السيمتري وندير هكذا وعندي جوج. وكاين حاجة اخرى ثاني السيمتري، وهادو يتمحاو السيمترا ويتمحاو بهاد القضية هادي. لاحظتو كتختارهم هما بجوج وكتختار اللين. تقدر تختار هو الاول وتكليكي على العمليه وتختار لين، تقدر تختار لوبيراسيون ديرهم هما الاولين عاد باش تختار لين، بجوج مزيانين. واخا وكاينه حاجه اخرى، كاين روتاسيون يعني كيكون عندك مثلا ندير واحد الشكل، عندي واحد البوان، هاد البوان ندير عليها روتاسيون، عندي واحد السيركل وعندي واحد المربع، نديرهم نسيليكسيونيهم بجوج نسيليكسيونيهم بجوج شاب نسيليكسيونيهم بجوج وندير روتاسيون حتى هي فيها دوبليكات، يعني بغيتي جوج ثلاثة المرات. لا ما بغيتيش كدير كتحيد هاد المود هذا كتحيدو كديرها روتاسيون صافي. حنا نديرو دوبليكيت بحال ريبيتيسيون في لوتوكاد. نختارو الا بغيتي دير الكونترانت هنا تحافظ عليهم، نختارو السونتر ياك، نختارو مثلا هذا هو لاكس، هذا هو السونتر اللي غيدور عليه يعني، وكنختارو البدية البوان ديبار هي هادي. مثلا نقدر نختار اي بوان ديبار، كنختارو شي بوان ديبار تنتمي للشكل مثلا هادي، ونختارو مثلا هادي بوان ديبار. يعني من هنا غيبدا يحسب لي الزاويه ديالتي من هاد البوان.
غيبدا يتعاود الشكل. لاحظتوا؟ يعني من هاد البوان هادي انا كنحرك كيتبع ديما ديك البوان تابعني، وبين هذاك اللين اللي كتشوف بين هاد اللين هذا وهاد اللين هذا، هاديك الزاويه هي لونغ اللي مكتوبه هنايا. الشكل ديالي كيبقى يتعاود، هاد الجوج كيبقاو يتعاودوا. في التمارين غنشوفوا هادشي كاع كامل، انا كنوريكم غير لي زوبيراسيون كيفاش كيخدموا. عاد باش كاين عندنا الديكالي، مثلا عندنا واحد المربع وعندنا واحد السيركل، عندنا واحد اللين، هادو كنكليكي مثلا على الكوموند كي قلنا قبيله نكليكي عليها جوج مرات تبقى خدامه. واخا كليكي جوج مرات، هذا الديكالي، ديكالي ديكالي هو المربع، ديكالي السيركل. المربع اللي بغا نديكاليه خصني نسيليكسيونيه كامل، مربع سيليكسيونيه كامل ندير ليه ديكالي، كيجي بحال هكا. يعني هاد المسافات كيكونوا متساويين التوازي. هنا كيكتب لي المسافة. هنا انواع الديكالاج، بغيتي الديكالاج دو ديريكسيون، يعني ديريكسيون من الجهة ومن الجهة. بالنسبة للشكل ديال المربع قبيلة، إلا جينا درنا ليه واحد لي راكور، ياك وديكاليتو بغيت نديكاليه من جوج جوايه مثلا، كتجي كتختار هاد النوع ديال هادي. إلا درت هذا بوحدو يعطيني لين بوحدو، ولكن إلا درت هادي يعطيني الكونتينيتي كاملة، كاملة يمشيو اونطونو. واخا منسيليكسيونيهش كامل بحال اللي قلت لكم قبيله في الحالة ديال المربع، وهادي كتقول على جوج جوايه يعني من الداخل ومن برا. ندير اونطري تكون المسافة معقولة. المربع قبيلة بلا ما نسيليكسيونيه كامل، غير نجي ندير ديكالي، نختار هاد النوع هادي وندير الديكالي ديالي ماشي كامل، صافي نجمعو اللي تابع. l'analyse دو كونتور، l'analyse دو كونتور هضرنا عليها واحد المرة. كنجيو ملي كيكون عندك مثلا شي كونتور دير ليه كتسيليكسيونيه كامل، وكتجي هنايا وكدير لاناليز وكتشوف واش كاين فيه شي مشكل. بحال دابا تيقولك راه كونتور فيه 4 ديال لي كور، نورمال كيكونوا دي بوان ما كيبانوش، ولا دي لين صغيورين ما كيبانوش. ملي كتكون رسمتي شي مربع كبير بحال هكا، ولا كتكون خدام حتى بلاصة بعيدة، كتجي كدير لاناليز ديالك بلا ما تسيليكسيوني والو. كتجي كدير لاناليز، كنقول لك راه في البليسكيب ما كاينش هاد المربع، راه كاين شي حوايج اخرين ولكن راه ما باينينش. يعني كتكون انت كيبان لك المربع في الشكل ديالك، ولكن راه كاين شي حوايج اخرين ما باينينش. تجي تقول ليه هذا كيوريهم لك فين كاينين. دابا هذا هو الكونتور ديالي، هادشي الاخر راه كاين ولكن ما عمروش فين هو. كدير بوطون درو وكدير كادري سير، كادري سير كيزومي عليهم، ها هي بوان وكادري سير كيوريك فين كاينه وكتحيدها، حيت الا ما حيدهاش دير لك مشكل في ليسكيس. واخا هذا باش كنديرو لاناليز ديالنا. كاشي مودري اكزيست اوتي ليد لا فهمتي هذا الكونتور. هنا باش كدير الفريمتير ديال الكونتور بحال دابا هنا في الشكل عنده دار هو الكونتور، ولكن واحد البوان دارت ليه واحد المشكل، طاح كونتور فيرمي عطات واحد البوان معرفاش. كليها افاسيها. هنا قالك لي زيليمون ديال اللي تيكونوا اون كونستركسيون، بحال هنايا لين كيكون هاد الشكل اون كونستركسيون، بوان كتكون عندها شكل اون كونستركسيون هكذا ماشي اون كونستركسيون. دونك لما كنتي ماكتيفي اون كونستركسيون كتكون بليموني بحال هكا، بحال هاد الاشكال اللي كنكونوا يعني لين هكذا، راه لين معتبر في 3 دي، ولكن هذا ما كتعتبرش معتبر زعما في ليسكيس. يعني الا درتي بشي فونكسيون غيدار ملي يخرج من ليسكيس هذا غيبقى وهذا غيغبر غيحيد، يعني بحال ما كاينش. بالنسبه للبوان كاينه بوان هكذا هادي اون كونستركسيون، وكاينه بوان اللي كتبقى، يعني هادي غتحيد وهادي غتبقى. فهمت؟ كيولي عندي اللين والاسكيس هادو اللي غنقدر ندير بهم فونكسيون، ونقدر نختارهم ملي نكون ندير لي فونكسيون في 3 دي.
ديال لي سيرفاسيك ولا لي فونكسيون ديال الفوليميك. هنا البروجيكسيون، كنا كنهضروا على لوتي ديال لي بروجيكسيون. البروجيكسيون احسن نشوفوهم في التمارين من بعد نشوفوهم في التمارين. وتيت بروجيكسيون مثلا تكون عندنا اسكيس، غنديرو شي اسكيس اخر، مثلا نديرو اسكيس اخر في هاد البلون كنرسم، وبغيت انا هاد البوان هادي ندير لا بروجيكسيون ولا هاد اللين ندير لي بروجيكسيون، كنجي كنكليك عليه وكندير كيولي عندي هاد اللين. عاد نشرحوها مزيان في بلون اخر. كنصايب واحد البلون يكون باراليل هاد البلون، كنصايبو من بهاد لوتي بلون، كنكليكي عليه وكنكليكي على البلون ديالي وكنختار هنايا. من هنا كنختار نوع ديكالاج يعني باراليل معاه، ولا كنختار المسافة ولا كنجر واحد لا ديستونس بحال هكدا. مثلا انا غنجي نرسم في هاد البلون كيف كتشوفوا دابا. هاد الاشكال هادو كاينين في هاد البلون هذا، ولكن ملي غادي نرسم في هاد البلون سكيس غندير مثلا نرسم واحد السيركل ندير نورمال بحال هكا. شوف بغيت نعتمد على هاد البوان في الكوتاسيون، ندير لا بروجيكسيون، كندير لا بروجيكسيون كتكون هنا وكتنقز البلون الاخر. شوف كتنقز البلون الاخر. الا كليكيت على هاد اللين ودرت ليه بروجيكسيون حتى هو كيطرى لي اسقاط في البلون، يعني تيوليو منو جوج، هذا وهذا بروجيكسيون في البلون الاخر، يعني هذا بروجيكسيون في البلون الاخر. وتكون عندهم هذاك السامبول بالصفر، تكون عندهم راس بالصفر. دابا الا شفنا من هاد الديريكسيون كيبانو بجوج في مستوى واحد، ولكن راه كل واحد في مستوى. نديرو البروجيكسيون. علاش كنديرو البروجيكسيون؟ بغيو مثلا نعتمدو عليه باش نديرو كونتينيتي لواحد الاسكيس، ولا كنبغيو نكوطيو بيه، ولا المهم على حساب الاحتياجات ديالنا وصافي. كيف كتشوفوا هادو البروجيكسيون ديال واحد الشكل اخر، واحد الاسكيس اخر. كيف كتشوفوا في الاربر عنده بزاف ديال لي زيسكيس، واحد جوج ثلاثه. في الاسكيس الثاني ملي كان كيرسم احتاج بغا يرسم هاد جوج ديال لي لين، ودار بروجيكسيون ديالو من الاسكيس الاخرين باش يعطيو الكونتينيتي. يعني بغا هو اللي تنتمي لهاد البوان، بغات تنتمي لهاد البوان، اللي تنتمي لهاد البوان هادشي علاش دار بروجيكسيون. هنايا لي كود كولور دي زونتيتي. هاد الكولور هذا الغوز كيعني راه سير كونترانت، فيولي سير كونترانت يعني خصك تحيدو الفو رولاشي، خصك تحيد شي واحد، تحيد كوتاسيون ولا تحيد المهم شي حاجه. الصفار كتعني بروجيكسيون. هاد الكولور هذا سميتو الخضر. الخضر كيعني لي زونتيتي سون توتالمون كونترانت، كيعني صافي راه سالينا توتالمون كونترانت. لورانج كيعني زعما شي حاجه مسيليكسيونيها. الصفر البلون. هاد الكولور هذا اللي مهضروش عليه يعني راه خطأ. هذا كيكون ملي كيكون الفيولي، يعني ميمكنش يكونوا هادو حيت ما كاين معاود الفانفا. واخا الميثود جينيرال. الميثود جينيرال اش كتقول لك؟ ليطاب الاولى كدير الكونتور ديالك مان لوفي، يعني كترسم واحد الكونتور ديالك بحال بهذا الشكل. ابري كدير لي تحاول تحركو مانيالمون، يعني تحرك بلي بوان تحركو مانيالمون. الميثود الثانيه كدير لي كونترينت، خاص تكون هوريزونتال بحال بهذا الشكل مرسوم عشوائي، شويه قادو بليدو، شويه بدا كيعطي لي كونترينت تاع الفي تاع الاش، شويه بدا كيعطي كونترينت اخرى هنايا. بدا كيدير لي كوطاسيون شويه هنايا صافي. فيجا دار لي اناليز وفيجا فيرمتير دو كونتور. تتاكد ليطاب 5 هي فيرمتير دو كونتور بلاناليز. هادو هما لي زيتاب الخمسه اللي دار، هما اللي كاينين في هاد التصاور. الاولى كونتور، الثانيه قادو مانيال، الثالثه كونترينت، الثالثه كونترينت جيومتري. هادي كونترينت جيومتري، هادي كونترينت كوطاسيون فون بالكوطاسيون. وهنا لاناليز ديالو فيرمتير دو كونتور. انيكس. لانيكس هنا كيهضر على لي بلون. بغيت تموديفي بلون ديال ليسكيس. هنا لي رايون و لي ديامتر. Les rayons et diamètres avant la sélectionner des deux entités, puis avant pose le code bouton droit parce que les rayons diamètres هضرنا على هادي مرة. كيكون عندك مثلا كتبغي ترسم واحد ليسكيس، مثلا بغا ترسم واحد سيركل، كتجي كدير كوطاسيون هضرنا عليها، دير بوطون دروا كتختار واش ديامتر وكتختار رايون. وحاجة أخرى مثلا عندنا واحد هاد اللين هذا
بغيت نكوطي مثلا هاد البوان من هنا لهاد اللين، كيعطيني هاد الكوط. ولكن بغيت كوطاسيون زعما ديال السيمتري ديالها، لي ديامتر مثلا، كدير بوطون درو كدير رايون ديامتر كيعطيك هاد الكوط. يعني من هاد البوان لهنايا بحال كاين شي سيركل داير من هنا. فهمتوني؟ هي هادي اللي يهضر عليها هو هنايا، كرياسيون دو لاكس هذا، ودار واحد الكونترانت فين بلاصة باسكيلي رايون ديامتر، الاخر ديال باسكيلي ديال هنايا. هي هادي الكونترانت اللي هضرنا عليها، كدير رايون ديامتر، كتختار كوطاسيون من هاد اللين لهاد اللين هذا، وكدير رايون ديامتر. نمشيو لهنايا بروجيكسيون، كيكون عندك شي شكل ديجا مصايب 3 دي، ملي كتكون دير ليسكيز ديالك كدير ليه بروجيكسيون، كدير هاد لي سيركل سيليكسيون كدير بروجيكسيون، ولا كدير انترسيكسيون مع السوليد ديالك، وكيعطيك هادو نشوفهم في التمارين من بعد. اوكي. هنا لي بارامتر ديال لي زوبسيون ديال المني، غتدخل المني لوتي لوبسيون وتحاول تخلي بحال ما هاد لي زوبسيون ديال الطابلو باش ترجع المعلومات ديالك كل وحده شنو كدير. ريكتانجل اورينتي، بارالوغرام، كونتور او بلون، كونتور او بلون ارك. تنشوفو هادشي كامل كيفاش نتعاملو معاه في التمارين. هنايا المني ديال الانسيرسيون. اوكي، سالا الدرس، نديرو التمارين ونفهمو هادشي كاع كامل.